السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي، قناة Cuisine روفي. ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة. Alors الوصفة تاعنا تاع اليوم خيرت لكم plat يكون فيه الحوت. هاد le plat راح يكون بزاف بنين مع كما راكم تشوفوا مع الخضرة، يجي بزاف هايل وبزاف بنين en même temps riche ب les vitamines. Surtout على بالكم انا نوجدوا سلسلة وصفات رمضان، خيرت لكم هاد ال plat parce que على بالي بلي فيه trop des vitamines و trop d'énergie، باش هكذا الواحد يقدر يرفد روحو en même temps ما كاش خير من الاكل الصحي. Donc هاد ال plat راح يكون بزاف هايل وراح يعجبكم ان شاء الله، ماذا بيا تسيوه. الوصفة تاعنا تاع اليوم كما قلت لكم سهلة مهله، en plus de ça توجد rapidement، يعني ما فيهاش عذاب بزاف à part تنقية تاع الحوت. تنقية تاع الحوت يا البنات حندير لكم فيديو وحده كيفاش تنقوا كامل ال daurade وكيفاش تنقيوه كامل من الداخل من برا ويكون prêt باش غير طيبوه فقط. فهمتوني يا البنات؟ Donc قبل ما نبداو في الوصفة تاعنا تاع اليوم نصلوا على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. والبنات اللي ماهيش مابونيه تابوني باش ما نزعفش ياك، وتانيك تخلي لي un commentaire شباب. ودوكا نبداو في الوصفة تاعنا. لا تاعنا واش راح نحتاجو؟ حنحتاجو المعدنوس كيما راكم تشوفوا قطعته. لهنا نحتاجو 4 فصات كبار تاع الثوم نسكرفجهم. Bien sûr عندي فلفل الكحل، عندي كمون، عندي راس الحانوت، وعندي كركم، وعندي الملح. و bien sûr درت كامل مغرفه نتاع les épices صغيرة عمرتها قبنتها، والملح ديروه على حسابكم. عندي مغرفه كبيرة تاع la tomate concentrée، bien sûr نعمرها بالزيت، يعني واحد الفنجان، حوالي فنجان تاع الزيت يا البنات. وعندي حبه طوماطيش، 3 حبات تاع البطاطا يكونوا صغار moyennes، حبه تاع البصل تكون كبيرة، وتاني طرشي اختياري، يعني اللي يحبها واللي ما يحبهاش ما يديرهاش، يعني لهنا هي في الخضرة كل واحد حر، فهمتوني. نقطعوهم كامل des rondelles هكذا يكونوا شوية رفيعين، يعني ما نقطعوهمش خشان بزاف باش يطيبوا لي bien في ال four. وشفتو تانيك ال daurade، درت زوج حبات تاع ال daurade حسب افراد العائلة، يعني كل واحد فيكم كيفاش شحال عنده افراد العائلة، يعني ديروا على حسابكم. كيما راكم تشوفوا لهنايا راني نقطع في الخضرة تاعي des rondelles، كلش حبيت نقطعو des rondelles. وراكم شفتوني l'épaisseur تاع البطاطا، تاع الطماطم، تاع البصل، وتانيك تاع الطرشيه البنات. نجيبو un bol نوجدو la marinade اللي راح نماريني بها ال daurade تاعي. كيما راكم تشوفوا درت هادوك كاع les épices، درت الثوم، درت الطوماطيش concentrée، و bien sûr هذيك الزيت. ولهنا المعدنوس يا البنات، شوفوا انا حندير كمشه تاع المعدنوس la marinade، والكمشه الاخرى حنخليها للتزيين في الاخر. نجيب لهنايا نص حبه تاع القارص يا البنات، نعصرها complètement باش يعطيني بنه تاع الحموضة مليحة بزاف في les poissons. سما انا راح نعصر لها هاد العصره الخفيفة bien sûr تاع نص حبه تاع القارص، نعصرها مليح en même temps نخلط la marinade. لهنايا la marinade ديال البنات مانيش راح نكتفي غير بالزيت، لازم نزيد له هكذا تيك فنجان تاع الماء، فهمتوني؟ فنجان صغير تاع الماء نزيده له. بالنسبة للملح قلت لكم على حسابكم. بالنسبة les épices واحد اخرين تاني قلت لكم درت مغرفه حساب كامل كيف كيف، فهمتوني. نجيب لهنا الحبيبة تاع ال daurade تاعي، نفتحهم bien sûr هكا نشرطهم باش هكذا تيك يتشربوا حتى لداخل بالتتبيله هذيك، فهمتوني. نقطعهم كامل من les côtés، يعني كامل les côtés gauche droite، وهكذا تيك باش نمارينيهم ويجيني ال marinade حتى لداخل، يعني حتى لداخل البنه تاعهم تتشبع ب les épices هادوك. كيما راكم تشوفوا نحكم بالمغرف ونبدا نماريني فيهم. Sinon هاد la méthode ديال البنات تقدروا ديروها مثلا قبل ما توجدوا ال plat تاعكم، كيما انا لهنا كان راح الحال كان لازم عليا نمارينيهم وما نخليهمش يريحوا. نتوما اذا كان عندكم الوقت bien sûr حطوهم في un وقيسوا عليهم la marinade وخلوهم حوالي ساعة حتى 2 سوايع يا البنات يتماريناو مليح ويتشربوا هذيك la marinade تاعهم، فهمتوني. اذا ما كانش عندكم الوقت تقدروا ديروها كيما درتها انايا، وصدقوني حتعطي لكم la résultat la même، فهمتوني. لهنا كيما راكم تشوفوا جبت شوية تاع المعدنوس هكا وريقات كبار حطيتهم عليهم، نجبدهم للطرف، و bien sûr نروح نجيب الخضرة تاعي باش نستفها في le plat تاع الكوشة اللي راح ندخلو للفرن. في هذا le temps يا البنات انا راح نستف فيه، bien sûr كنت شعلت ال four تاعي، شعلته على 200 degrés وخليته يسخن لي. وفي هذاك le temps جبت. بلاطو تاع الكوشة، ستفت فيه كامل البطاطا. كم شفتوني درت له مسحه خفيفة تاع الزبدة يا البنات. déjà ال marinade فيها الزيت، ما لازمليش حاجة تاع ليدام بزاف. و bien sûr ندير لها رشه تاع الملح، ومن بعديك la marinade هذيك نرشها برك ب la marinade، نشد المغرف تاعي ونرشها كامل ب la marinade، ونكمل نستف la tomate، ونزيد تانيك نستف الطرشي وتانيك البصله يا البنات، وندير لها تانيك رشه تاع الملح. يعني كل طبقه تاع خضرة ندير لها رشه تاع الملح ونمارينيها هكذا يا البنات، نقيس عليها كامل هذيك la marinade. دوكا ديك بعد ما ستفت كلش نحط نستف تانيك ال dorade من الفوق. هاد الزوج حبيبات تاع الحوت يا البنات نحطهم من الفوق كيما راكم تشوفوني، ونزيد لهم bien sûr la marinade كامل من الفوق. هذاك le bol اللي فيه شوية تاع la marinade bien sûr ندير له شوية تاع الماء، ماشي بزاف يا البنات، باش نهبط واش كاين فيه ونقيسو من الطرف تاع le plat تاعي باش يعطيني la sauce في التالي. نزينو بالمعدنوس كيما شفتوني، ونديرلو تانيك des rondelles تاع القارص، ونديرلو papier aluminium كيما شفتوني، و bien sûr ندخلو لل four. البنات المدة تاع la cuisson تاعو راهي صغيرة، نص ساعة 45 دقيقة maximum تلقاه طاب. سماتيك واش ديروا على ربع ساعة ان شاء الله بعد ما تدخلوه لل four، عاودوا نحيلو ال papier aluminium وخليوه يحمر، parce que هكداك البطاطا تكون دخلتها طياب وهو d'origine يطيب، يعني ما يشدش الوقت بزاف. وهذه هي la résultat finale. ان شاء الله يكون عجبكم la vidéo تاع اليوم. يعني سييت ندير لكم une recette اللي تكون vraiment سهلة مهله، surtout رمضان، parce que على بالكم باللي تاع في رمضان كاين بزاف. سما ماذا بينا deuxième plat ولا يكون حاجة خفيفة وتانيك en même temps ما تشدناش الوقت بزاف، اما واحد يلتا شوية مع العبادة تاعكم. على بالكم رمضان ماهوش غير الطياب والكوزينه surtout. Alors الوصفة تاعي راني ان شاء الله عطيت لكم كامل العفايس اللي تحتاجوهم من ناحية طياب، من ناحية كلش. يعني سييت نوفر الوقت يعني باش تكون الوصفة سهلة و même temps خفيفة وظريفه. هكذاتيك كيما راكم تشوفوا راهو طايب حتى الاخر، وصدقوني يجي بزاف بنين. هذيك la sauce يا البنات راني صفيتها برك من ال moule تاعي، من البلاطو تاع الكوشة. تتسربه كيما هكذاتيك، تحطوا الحبة تاع ال dorade في l'assiette وزيدوا لها الخضرة اللي معاها bien sûr، واللي يحب عصره قارص يزيد لها عصره قارص. و bien sûr le plat تاعي راهو واجد. ان شاء الله الوصفة تاعنا تاع اليوم تكون نالت اعجابكم، وماذا بيا اللي جاو جدد نقول لهم bon نقول لكم مرحبا بكم d'ailleurs. ومن بعد كنقول لكم اذا حبيتوا ديروا j'aime la vidéo وبارطاجيوه surtout مع كاع la famille و les amis. وما ليا نقول لكم سلام للوصفات القادمة ان شاء الله. سلام.